السلام، مرحبا بكم في القناه ديالي زي بيوتي. انا فرحانه اليوم بتواجدي معكم في فيديو جديد، فيديو اللي غادي نهضر لكم فيه على الفون دو تان والفاونديشن ديال هدى بيوتي، واش توب او لا فلوب هو والبانسو ديال هدى بيوتي. بجوجهم خديتهم من يانينوان. غادي نعطيكم الاثمنه في وسط هاد لا فيديو الا كنتو باغيين تعرفوا الاثمنه وتعرفوا واش هاد الفاونديشن خاصكم تشريوه بحال اللي كلشي كيقول او لا، واش هاد البانسو فريمون حتى هو خاصكم تشريوه ولا يمكن لكم تستعملوا اي واحد اخر عندكم. الا بغيتو يكون عندكم المزيد من المعلومات على هاد تو برودكتس اللي غادي نقدم لكم اليوم في الفيديو، بقاو معايا حتى الاخر. قبل ما نبدا الفيديو بغيت غير نعطيكم كود برومو ديال هاد المكانات ديال دانيال ويلينغتون. نتوما عارفين باللي هذا الاخر العام وفي الاخر العام كيكثروا لي برومو. انا بغيت نزيدكم برومو واحده اخرى ديالي ديال هاد المكانه ديال دانيال ويلينغتون اللي غادي نوريها لكم دابا هنا مزيان. ها هي هاد المكانه ولا اي مكانه ديال دانيال ويلينغتون بغيتو تشريوها يمكن لكم تشريوها من لو سيت اللي غادي نخلي لكم هنايا في صندوق الوصف، وغادي يكون عندكم 15% ديال الخصم من على اي مكانه خديتوها ولا على اي بندل خديتوه بلو كود برومو ديالي اللي غادي نخلي لكم حتى هو في صندوق الوصف. اذا ما كنتو انتريسي بهاد المكانات ديال دانيال ويلينغتون وبغيتو كود برومو اللي ينقص لكم من الثمن ديالها، ما عليكم غير تمشيو ضربوا دويره في صندوق الوصف لتحت. دونك كما كتشوفوا غير عينيا من الفوق اللي مصايبين، وجهي ما فيه والو، جي با دونتيسيرن، جي ريان دو تو. اي لا اون فا تيستي لو فون دو تان دو هدى بيوتي اللي خديت من يان انوان. الوغ جي بري لا تانت 310 جي اماريتي اي دونك ها هو نوريكم الباكيجين ايتو. اي جي بري افيك لو بانسو ديال هدى بيوتي. شحال تقام عليا هادشي؟ الوغ لو فون دو تان داير 459 درهم. اي هاد لو بانسو ديال هدى بيوتي داير 279 درهم. دونك خديتهم من عنوان فوالا. alors que j'ai demandé à ma copine اللي كانت في مدريد تجيبوا لي وما كانتش لقاتو. j'ai demandé à une copine qui était en France تجيبوا لي وما كانتش لقاتو. donc du coup voilà, c'est sympa de le retrouver chez nous. et donc غادي نشوفوا هاد الفون دو تان اللي كلشي يهضر عليه، قال كوفونس دو اوف je ne sais pas quoi. المهم سي لو فون دو تان اللي هضر عليه كلشي. صافا vous me voyez bien ياكو؟ j'espère que vous me voyez bien. en tout cas on va prendre هاد لو فون دو تان. ما نحلوش نحلو من التحت، ça va être plus pratique pour tester et voir ce qu'il va donner. Donc déjà le packaging j'aime bien, il est très très sobre. كما كتشوفوا ça rappelle un petit peu l'esprit ديال ماك يعني noir et vert. J'ai pas l'impression que c'est du vert, je pense هذا غير ميكا ماشي vert. et donc مكتوب هدى بيوتي هنايا. donc c'est assez sobre, assez pratique comme packaging. donc يلا غنجربوه tout de suite. ديما كنخاف فون دو تان يوسخني. généralement je préfère utiliser les beauty blenders, mais là on veut utiliser toute la panoplie de Huda Beauty. donc là j'ai mis du fond de teint. pratique normalement ملي كديرو tu peux te permettre de pas mettre d'anti-cerne. donc dans mon cas غيكون vraiment un miracle puisque انا مكليش نتحرك بلا anti-cerne. couvrance ah ouais, il est très très couvrant صراحه. شوفوا معايا ما عرفتش كيبان لكم في الكاميرا مي واو. c'est vrai qu'il est hyper couvrant, très couvrant. انا راني ما درت لا برايمر لا حتى شي حاجه، فريمون جيت نتيست لكم غير لو فون دو تان بوحدو. et je le trouve hyper couvrant. هو couvrant et en même temps ما كتحش بوجهك كيكي ولا مثقل ولا عامر. ce qui est extraordinaire je trouve, ce qui est très très bien. ah ouais, je le trouve trop bien. en plus ça va, c'est ma teinte. je vais en mettre عاوتاني باش نكملو جي. لو بانسو اي توب. انا اللي ما كنحملش لي بانسو في ملي كنكون كندير الفون دو تان ما كنحملش نستعمل ان بانسو
هنايا. J'ai adoré l'utilisation de le pinceau, vraiment zouin. Et ouais, franchement, je ne sais pas si vous voyez, mais couvrance au top. Le fond de teint est excellent. Ah ouais, quand même. Ah, je le trouve trop beau. Et limite, j'ai pas besoin de mettre d'anti-cerne. Asma, بغيتي تباني في الفيديو؟ وانا زومبيه لا. ما بغاش تبان. اجي باني اجي. شوفي الفون دو تان دو هدى بيوتي شحال واعر. هاجاك زوين. نبين غير شريحه مصايب. بيني شعرك مصايب. ديري هكا. بونجور. لا انا عاد جايه عاد جايه دير هدى بيوتي تاهي. Non mais t'as vu le... Parce que le résultat face... J'adore, oui. Malheureusement, je suis pas la caméra. J'adore aussi ton serre-tête. Ah, le serre-tête à être dit pour cette vidéo en plus. C'est cool. À tout de suite. Donc vraiment, j'ai adoré. Et c'est vrai qu'il est très très couvrant. ما درتش بزاف ديال لي بومب باش درت الوجه ديالي كامل. Il est très couvrant. لو بانسو خطير بزاف زعما اول بانسو ديال فون دو تان كيعجبني باسكو جينيرالمون كتعرفوني انا برو بيوتي بلندر كنخدم غير بالبيوتي بلندر كنحس انه كيعطي واحد لاسبي ان بتي بو بلو ناتوريل الوجه كون tu utilises un fond de teint ولكن هذا اول بانسو عجبني ملي استعملته فريمون اي دابا حمقني الفون دو تان. il reste à savoir واش هاد الفون دو تان غادي يبقى شاد في بلاصتو النهار كامل او لا. دونك دوكو انا اليوم خارجه نتعشى. ce qu'on va faire c'est que غادي نمشي نتعشى et en rentrant le soir je vais laisser هادشي هكا. en rentrant le soir غادي ندخل ونوريكم ليطا ديال الفون دو تان واش il a bougé ولا il a pas bougé comme ça يكون first impression ديالكم معايا هو هذاك. alors je vais vous montrer شحال في الساعه دابا. il est alors on va voir شحال الساعه. il est 19h49 46. attends on va juste faire ça. c'est tout داكشي اللي في التليفون. alors il est 19h46. ومني غنرجع في الليل غنوريكم شحال في الساعه ونشوفوا واش هذا لو فون دو تان بقى شاد بلاصتو النهار كامل. اصلا اللي زوين في لو فون دو تان سي كو كتحس بوجهك ليميت بحال بودري يعني ما tu as pas besoin de poudrer l'ouge dialk. Peut-être pour les poules, elles sont vraiment très grasses. Khassoumi poudrer ou le teint dialhom. Mais là, moi, je trouve que j'ai même pas besoin de poudrer mon teint. Tu vois, limite déjà poudré, alors que derrière le fond de teint. Peut-être radine poudrer un petit peu la zone T de l'ouge diali. Et je vais mettre quand même en anti-cerne parce que bon. C'est vrai que tailler les cernes mais je préfère quand même que تحت عيني يكون illuminé alors que انا الفون دو تان اللي خديت في لون البشره ديالي يعني ما illuminاليش تحت عيني يعني ما فتحلياش تحت عيني. دونك انا ندير لانتي سيرن ديالي جو في بودري لانتي سيرن ونبودري لا زون تي وندير بيان سور البلوش وشويه ديال البرونزر ونرجع لكم في الليل نشوفوا هاد القضيه واش خدامه ولا ما خداماش واش هاد الفون دو تان il mérite كاع هاد الضجه اللي داير او لا. Et pour le teint, je vais utiliser cette palette Dial de Balm, Asma Accessories Shop. Donc je vais prendre un petit pinceau. Et pour terminer, je vais mettre le rouge à lèvres de Huda Beauty. d'Ardich من Asma Accessory Shop et c'est la référence Video Star. هذا الروج على تقدروا تشوفوني به الا كنتو في وجده الا كنتو في ميريكان تقدروا تشوفوني وانا دايره الروج على تيمو يدير فلاشي مي جادور سيت كولور. Donc voilà, نرجع لكم du coup مورا لو ديني باش نشوفوا واش لو فون دو تان a tenu ses promesses ou là là. Fond de teint de Huda Beauty bien sûr. À tout à l'heure. Hello. Donc je viens de rentrer. Il est minuit. Donc معايا درنا l'expérience مع 7:30 العشيه
je pense كانت 7:30 ولا 8 ديال الليل كاع au plus tôt. Donc là, je vais essayer de نقص شويه quand même mon temps pour que vous puissiez vraiment voir le fond de teint, comment il a tenu sur ma peau. Alors je le trouve très très bien. بلاتي ناخذ quand même مرايا comme ça نشوف معاكم. Alors je trouve qu'il a très très bien tenu. Bon, هنا كليت forcément وسخت شويه بالrouge à lèvres. Qu'il a un petit peu mal vieilli, غير فهاد الجهه. Vraiment que là, je trouve que là je suis peut-être parce que j'ai poudré, parce que l'objet ديالي كيما قلت لكم tout à l'heure, j'ai vraiment pas poudré mon visage باش vraiment نشوفوا la tenue nette ديال fond de teint. Et en même temps parce que j'ai pas senti que le fond de teint ديال Huda Beauty avait vraiment besoin d'être poudré, parce que بان ليا هو براسو زعما شاد مزيان ما محتاجش انك تبودريه. كيخلي لك البشره ديالك مات، يعني ما كيخليهاش كتبري، ما كتحتاجش انك تبودري باش يبان زوين. دونك دوكو فرانشمون هنا j'ai pas poudré, c'est super, j'ai pas poudré, c'est super, mais la zone T fine, j'ai un peu poudré, je le trouve un petit peu plus kiki. Donc je pense que ce sera plus un fond de teint que je ne vais jamais poudrer. Voilà. Donc voilà, c'était tout pour la vidéo review ديال foundation ديال Huda Beauty, الفاونديشن والبراش ديال Huda Beauty. كما قلت لكم انا فريمون عجبني هذا البرودكت بزاف، عجبوني بجوجهم بزاف. هذا حيت كي ابليكي الفون دو تان فريمون مزيان. اول بانسو ديال فاونديشن كيعجبني هو هذا ديال Huda Beauty، اي لو برودوي زعما ديال فاونديشن ديال Huda Beauty، هذا الفون دو تان Huda Beauty فريمون واعر بزاف. حيت علاش؟ اول شيء يعني كيغطي لك كاع العيوب اللي كاينين في الوجه ديالك، فريمون كوفرونس خطيره وكبيره بزاف. حتى لي سيرن ديالك الا كانوا عندك خفاف يقدر تستعملي غير الفاونديشن بركه، ما تحتاجيش انك ديري الكونسيلر ديالك، تيلمون لا كوفرونس ديال Huda Beauty كبيره بزاف. يعني هذه نقطه عجبتني بزاف. ثاني شيء هو واخا لا كوفرونس ديالو كبيره بزاف، واخا كيغطي العيوب اللي كاينين في البشره مزيان، ما كتحش به كيكي، ومني كتقرب الوجه ديالك هكا للمرايه باش تشوف ما كتحش انه ناشف ولا ماركالك هكذا دي زون دو سيشريس في الوجه ديالك. ما لاحظتش هاد القضيه. ثالث حاجه بالنسبه للبشره اللي فحال ديالي مختلطه الى الدهنيه، ايماجين اول فاونديشن ما احتاجيتش اني نبودريه، ما احتاجيتش ندير بودر فوق منه، حسيت به انه شاد وانه ما مزيتليش وجهي وما كنحتاجش اصلا اني نبودريه. يعني فريمون راكم شفتوا في الفيديو بودريت غير هاد لا زون تي اللي كدات الماء في الخر ديال النهار، وفيكو انا خارجه قلت ولا بد ما نبودريها، وبودريت غير لي سيرن ديالي. سينون الوجه ديالي كاع ما قصتو كاع بالبودر. دونك هذا بور موا سي ان غرو بوين بوزيتيف بالنسبه لهاد الفاونديشن ديال Huda Beauty. ثالث حاجه ولا مع رابع حاجه الباكيجين زوين وفلاكون بومب يعني تري زيجينيك. ورابع حاجه نقدر نقول لكم الثمن غالي 459 درهم، سي با دوني، ولكن هادو هما الاثمنه ديال كاع الفاونديشن ديال لي غراند مارك اللي كيتباعوا. وكنظن باللي زعما كنفضل بيرسونيلمون نشري هاد الفاونديشن ديال Huda Beauty بهاد لا كاليتي بهاد المزايا اللي فيه، احسن من نشري فون دو تان ديال ماركه عالميه كبيره وغاليه واللي شحال من واحد فيهم كيجيني كيشبه لي فون دو تان دو غراند سيرفاس. دونك فوالا ريفيو ديالي على هاد البرودوي زوينه بزاف، وعلى البانسو حتى هي زوينه بزاف، وحتى على الغوج ليفر زوينه بزاف. اذا انا الا كان عندكم البودجي غادي نقول لكم فونسي اشتي لو فون دو تان ديال Huda Beauty. الا ما كانش عندكم البودجي ماشي مشكل، تقدروا تطلبوها مني هنايا اون كومونتير وندير لكم ريفيو على شي فاونديشن ديال غراند سيرفاس، يعني اللي ما تكونش غاليه، اللي تكون في متناول الجميع واللي تقدروا تشريوها وتكون حتى هي يعني فيها هكذا كوفرونس كبيره وكتغطي العيوب اللي يقدروا يكونوا في البشره ديالنا ديال الوجه. دونك نيزيتي با خليو لي كومونتير الا بغيتوني ندير لكم فيديو ريفيو على شي فاونديشن دو غراند سيرفاس اللي يكون الثمن ديالها رخيص ومرفق واللي يقدر الكل يشريها ويستعملها. صافي سالينا الفيديو ديالنا، نطلب منكم ديروا الاصابع الزرقاء thumbs up الا عجبتكم هذا الفيديو وعجبتكم هكا ليدي ديال فيرست امبريشن بحال اللي كنت درت بالفاونديشن ديال فينتي بيوتي. الا بغيتو زعما نقدم لكم بزاف هكذا لي فيديو ديال فيرست امبريشن وكراش تيست ديال دي برودوي اللي كيخرجوا، خليو لي الاصابع الزرقاء باش نعرف بلي هذا الستيل ديال الفيديوهات كيعجبكم. ما تنساوش خليو لي كومونتير تقولوا لي كيفاش جاكم الفاونديشن ديال Huda Beauty، ولا
الا كنتو نتوما مجربوه خليو لي الاراء ديالكم اون كومونتير، واقتراحات فيديوهات جداد حتى هما خليهم لي اون كومونتير، راني محتاجاهم. اما دابا فنقول لكم لا، الا كنتو مازال ما مشتركينش بالقناه سيروا ديروا سبسكرايب، اشتركوا بالقناه ودعموني باش ان شاء الله تبقى القناه ديالنا غادا وكتكبر. انا ندير لكم دابا بوسه كبيره، نقول لكم تلاقاو فيديو جديد السيمانه الجايه ان شاء الله. بسلام عليكم.